قوله تعالى للذين أجابوا لربهم فأطاعوه الحسنى الجنة، والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به، أي لبذلوا ذلك يوم القيامة افتداء من النار. أولئك لهم سوء الحساب. قال إبراهيم النخعي: سوء الحساب أن يحاسب الرجل بذنبه كله لا يغفر له من شيء، ومأواهم في الآخرة جهنم وبئس المهاد الفراش، أي بئس ما مهد له. قوله تعالى: أفمن يعلم أنما أنزل إليك أنما أنزل من ربك الحق إليك لا صح تحط لا صحيح. فمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق. غلط، حط إليك بعد ما أنزل. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق فيؤمن به ويعمل بما فيه كمن هو أعمى عنه لا يعلمه ولا يعمل به. قيل نزلت في حمزة وأبي جهل، وقيل في عمار وأبي جهل، فالأول حمزة أو عمار، والثاني أبو جهل وهو فيؤمن به ويعمل بما فيه. مضمومة غلط، فالسببية هذا لا، أي لا يستوي من يبصر الحق ويتبعه ومن لا يبصره ولا يتبعه. إنما يتعظ أولو الألباب ذو العقول الذين يوفون بعهد الله بما أمرهم الله تعالى به وفرضه عليهم فلا يخالفونه ولا ينقضون الميثاق. وقيل أراد العهد الذي أخذه على ذرية آدم عليه السلام حين أخرجهم من صلبه. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، قيل أراد به الإيمان بجميع الكتب والرسل ولا يفرقون بينهما، والأكثرون على أنه أراد به صلة الرحم. أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أبو منصور محمد بن بن سمعان أخبرنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني حدثنا حميد بن زنجوي حدثنا ابن أبي شيبة حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أبي سلمة أن عبد الرحمن بن عوف عاد أبا الدرداء فقال، يعني عبد الرحمن: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيما يحكي عن ربه عز وجل: أنا الله وأنا الرحمن وهي الرحم، شققت لها من اسمي اسما، فمن وصلها وصلته ومن قطعها بتته. أخبرنا عبد الواحد المليحي أنبأنا أبو منصور السمعاني أخبرنا أبو جعفر الرياني حدثنا حميد بن زنجوي حدثنا ابن أبي أويس قال: حدثني سليمان بن بلال عن معاوية بن أبي مزرد عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خلق الله الخلق فلما فرغ منه قامت الرحم فأخذت بحقوي الرحمن فقال: مه؟ قالت: هذا مقام العائذ بك من القطيعة. قال: ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت: بلى يا رب. قال: فذلك لك. فذلك لك. نعم. ثم قال أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم، فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. أخبرنا عبد الواحد المليحي أنبأنا أبو منصور السمعاني أنبأنا أبو جعفر الرياني حدثنا حميد بن زنجوي حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا كثير بن عبد الله اليشكري حدثنا الحسن بن عبد الرحمن بن عوف عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة تحت العرش يوم القيامة: القرآن يحاج العباد له ظهر وبطن، والأمانة والرحم تنادي: ألا من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله. أخبرنا عبد الواحد المليحي أنبأنا أبو منصور السمعاني أخبرنا أبو جعفر الرياني أخبرنا حميد بن زنجوي حدثنا عبد الله بن صالح حدثني الليث بن سعد حدثني عقيل عن ابن شهاب أخبرني أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه.
أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا عبد الرحمن بن أبي شريح أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي حدثنا علي بن الجعد حدثنا شعبة عن عيينة بن عبد الرحمن قال سمعت أبي يحدث عن أبي بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من ذنب أحرى أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من البغي وقطيعة الرحم. أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي أخبرنا أبو الحسين بن بشران أخبرنا إسماعيل بن محمد بن الصفار أخبرنا أحمد بن منصور الزيادي حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن الزهري حدثنا معمر عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخل الجنة قاطع. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد بن قاضي أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمش الزيادي حدثنا أحمد بن إسحاق الصيدلاني أخبرنا أبو نصر أحمد بن محمد بن نصر حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين حدثنا عمرو بن عثمان قال سمعت موسى بن طلحة يذكر عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن أعرابيا عرض لرسول الله صلى الله عليه وسلم في مسير له فقال أخبرني بما يقربني من الجنة ويباعدني من النار. قال صلى الله عليه وسلم تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أبو منصور السمعاني حدثنا أبو جعفر الرياني حدثنا حميد بن زنجوي حدثنا أبو يعلى وأبو نعيم قال حدثنا قط عن مجاهد حدثنا قط عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. رواه محمد بن إسماعيل عن محمد بن كثير عن سفيان عن قطر وقال إذا قطعت رحمه وصلها. قوله تعالى ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا على طاعة الله. وقال ابن عباس على أمر الله عز وجل. وقال عطاء على المصائب والنوائب. وقيل عن الشهوات وقيل عن المعاصي ابتغاء وجه ربهم طلب تعظيمه أن يخالفوه. وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يعني يؤدون الزكاة ويدرؤون بالحسنة السيئة. روي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال يدفعون بالصالح من العمل السيء من العمل، وهو معنى قوله إن الحسنات يذهبن السيئات. وجاء في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا عملت سيئة فاعمل بجنبها حسنة تمحها، السر بالسر والعلانية بالعلانية. أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة أنبأنا محمد بن أحمد بن الحارث أنبأنا محمد بن يعقوب الكسائي أنبأنا عبد الله بن محمود أنبأنا إبراهيم بن عبد الله الخلال حدثنا عبد الله بن المبارك عن ابن لهيعة حدثني يزيد بن أبي حبيب حدثنا أبو الخير أنه سمع عقبة بن عامر رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن مثل الذي يعمل السيئات ثم يعمل الحسنات كمثل رجل كانت عليه درع ضيقة قد خنقته ثم عمل حسنة فانفكت عنه حلقة ثم عمل أخرى فانفكت أخرى حتى يخرج إلى الأرض. وقال ابن كيسان معنى الآية يدفعون الذنب بالتوبة. وقيل لا يكافئون الشر بالشر ولكن يدفعون الشر بالخير. وقال القتيبي معناه إذا سفه عليهم حلموا فالسفه السيئة والحلم الحسنة. وقال قتادة ردوا عليهم معروفا نظيره قوله تعالى وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وقال الحسن إذا حرموا أعطوا وإذا ظلموا عفوا وإذا قطعوا وصلوا. قال عبد الله بن المبارك هذه 8 خلال مشيرة إلى 8 أبواب الجنة أولئك لهم عقبى الدار يعني الجنة أي عاقبتهم دار الثواب. ثم بين ذلك فقال جنات عدن بساتين إقامة يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب
قيل من أبواب الجنة، وقيل من أبواب القصور سلام عليكم، أي يقولون سلام عليكم، وقيل يقولون سلمكم الله من الآفات التي كنتم تخافون منها. قال مقاتل يدخلون عليهم في مقدار يوم وليلة من أيام الدنيا 3 كرات معهم الهدايا والتحف من الله عز وجل، يقولون سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة، أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن الحارث، أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي، أخبرنا عبد الله بن محمود، أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال، حدثنا عبد الله بن المبارك عن بقية بن الوليد، حدثني أرطاة بن المنذر قال حدثني أرطاة بن المنذر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سمعت رجلا من مشيخة الجند يقال له أبو الحجاج يقول جلست إلى أبي أمامة فقال إن المؤمن لا يكون متكئا على أريكته إذا دخل الجنة وعنده سماطان من خدم، وعند طرف السماطين باب مبوب. عنده سماطان، ما سماطان يعني خطين يعني متقابلين يعني. فيقبل ملك من ملائكة الله يستأذن فيقوم أقصى الخدم إلى الباب، فإذا هو بالملك يستأذن فيقول للذي يليه ملك يستأذن، ويقول للذي يليه ملك يستأذن، كذلك حتى يبلغ المؤمن فيقول ائذنوا له، فيقول أقربهم إلى المؤمن ائذنوا له، ويقول الذي يليه للذي يليه ائذنوا له، كذلك حتى يبلغ أقصاهم الذي عند الباب، فيفتح له فيدخل فيسلم ثم ينصرف. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه هذا في الكفار، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، أي يؤمنون ببعض الأنبياء ويكفرون ببعض. وقيل يقطعون الرحم ويفسدون في الأرض، أي يعملون بالمعاصي، أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار يعني النار. وقيل سوء المنقلب لأن منقلب الناس دورهم. قوله عز وجل الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل الذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. لما ذكر الله عز وجل في الآيات التي سبقت هذه الآية ما ضرب من الأمثلة في شأن إنزال القرآن والهدى واستقبال الناس لهذا القرآن وهذه الهداية، بين الله عز وجل الجزاء لمن استجاب لله عز وجل وقبل الهدى الذي جاءت به الرسل، فقال للذين استجابوا لربهم الحسنى، الذين استجابوا لربهم. والاستجابة تدل على المسارعة إلى القبول وعدم التردد في قبول ما جاءت به الرسل عليهم الصلاة والسلام، كما قال الله عز وجل استجيبوا لله وللرسول يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. فهذه الاستجابة يعني المسارعة إلى قبول ما جاءت به الرسل عن ربها عز وجل. فالله عز وجل كتب الجزاء العظيم والفضل الكبير والحسنى لمن استجاب له، للذين استجابوا لربهم الحسنى. والحسنى قيل الجنة، وقيل كل جزاء حسن، والجنة تدخل فيه، كما ذكر الله عز وجل عن ذي القرنين أما من ظلم فسوف نعذبه عذابا ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمر يسر. فالحسنى هي الجزاء الحسن ومنه الجنة.
والذين لم يستجيبوا لله عز وجل قال الله عز وجل لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب. أن الذين لم يستجيبوا سوف يحاسبون حسابا عسيرا، وسوف يحصي الله عليهم كل ما عملوا. والحساب الذي يحاسبون به حساب دقيق، لا يترك الله عز وجل في حسابهم الفتيل ولا القطمير. وهؤلاء الذين لم يستجيبوا لله عز وجل لو أن لهم عند ما يعاينون الحساب ويحاسبهم الله عز وجل على عدم استجابتهم لأمره، لو أن بيدهم أن يفتدوا من هذا الحساب وهذا العذاب بما في الأرض جميعا ومثله معه، يعني وضعف ما في الأرض، لسارعوا إلى الافتداء، لكن ليس لهم ذلك. فأولئك لهم سوء الحساب. وسوء الحساب هو الحساب الدقيق الذي يحصي عليهم كل ما عملوا، ومأواهم جهنم وبئس المهاد، نسأل الله العافية. فهذا جزاء من لم يستجب لله عز وجل. ونعلم إخواني أن الواجب على العبد الاستجابة لأمر الله كما أمر الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. فنسأل الله أن يجعلنا من المستجيبين لأمره قائمين بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. ثم قال الله عز وجل بعد هذه الآية: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. إنما يتذكر أولو الألباب. كثيرا ما يقابل الله عز وجل بين الأوصاف المتباينة، فالأعمى والبصير والظلمات والنور والظل والحرور والأحياء والأموات. وهذه المقابلات يبين فيها الفرق الظاهر البين بين فريقين: فريق مستجيب لله عز وجل وقائم بطاعة الله عز وجل ومؤمن بما جاءت به الرسل وبما أنزل الله عز وجل به من الكتب. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. وهذه صورتان متقابلتان: صورة الذي يعلم علما يقينيا فأورثه هذا العلم الخشية من الله عز وجل والتذكر، وكان على جانب من العقل، فالله عز وجل وصفه بأنهم أولو الألباب. أما الصنف الآخر فهو الأعمى. هل هو أعمى على الحقيقة؟ قد لا يكون أعمى على الحقيقة، وإنما المقصود به الأعمى البصيرة، كما قال الله عز وجل: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. فهذا العمى عمى القلب وعمى البصيرة، نسأل الله العافية. فالله عز وجل قابل بين الوصفين وبين الفريقين: فريق يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق، وفريق أعمى يعيش في غوايته وفي ضلالته. إنما يتذكر أولو الألباب. كثيرا ما يذكر الله عز وجل مثل هذا: أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط المستقيم. ثم ذكر الله عز وجل صفات هؤلاء المؤمنين الذين علموا
علما يقينيا بأن ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم حق، وأن ما أنزل إليه من القرآن حق، فأورثهم هذا العلم وهذا اليقين التذكر، وأيضا أورثهم صفات عديدة. فمن صفاتهم الوفاء بالعهد، بعهد الله عز وجل، الذين يوفون بعهد الله، وهذا العهد عام في كل شيء، وأعظمه التوحيد، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وقد ذكر بعض المفسرين أن هذا الميثاق الذي أخذه الله عز وجل على بني آدم حينما أخذ عليهم الميثاق، وإيش مش الآية؟ وإذا أخذ الله إيش الأعراف إيش؟ وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم ويشهدهم على أنفسهم. هذا هو العهد الذي الله عز وجل أشار إليه، وهو العهد العظيم بقوله الذين يوفون بعهد الله، وهو أيضا عهد عام في كل ما يوقع العبد من العهود بينه وبين ربه عز وجل، وبينه وبين عباد الله. فإن الوفاء بالعهد أمر الله عز وجل عظمه وأمر به، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. الميثاق هذا الذي واثق الله عز وجل به لا ينقضونه أبدا، فهم مستقيمون على طاعة الله عز وجل. فهذا من أخص أوصافهم وأعلاها وأعظمها، وهي شاملة للتوحيد، الوفاء بعهد الله عز وجل على الديمومة على توحيد الله عز وجل، ونبذ الشرك الكفر. ثم قال والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. هذا وصف آخر لهؤلاء المؤمنين العالمين بأن بما أنزل إلى محمد صلى الله عليه وسلم أنه حق من عند الله. فذكر الله عز وجل بأنهم يصلون ما أمر الله به أن يوصل. فالله عز وجل أمر بأشياء كثيرة لصلاتها، ومن أعظمها صلة الرحم، ومن أعظم صلة الرحم بر الوالدين، الذي كثيرا ما قارن الله عز وجل حق الوالدين بحقه جل وعلا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا في آيات كثيرة. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، هذا من أعظم ما أمر الله عز وجل به أن يوصل. فهم قائمون بصلة ما أمر الله عز وجل به أن يوصل، ومنه صلة الأرحام والأقارب وصلة من تجب صلته ممن له حق عليهم، فهم قائمون بهذا. وقيل والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل أنهم يؤمنون بكل ما جاء عن الله عز وجل، وبكل الكتب المنزلة التي أنزلها الله عز وجل على عباده، وبكل الرسل الذين أرسلهم الله عز وجل من قبل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا من الإيمان واجب. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. فهذا من أوجه تفسير هذه الآية، يصلون ما أمر الله به أن يوصل. ومما يدل على هذا التفسير قول الله عز وجل ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب من قبل هم به يؤمنون. بمعنى وصلنا لهم القول يعني أن الله عز وجل
لم يزل يرسل الرسل وينزل الكتب من لدن نوح عليه السلام حتى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن الله عز وجل لم يترك الخلق هملا، بل أرسل إليهم الرسل وأنزل عليهم الكتب، فاستمرت هذه الأمر موصولا، استمر الأمر موصولا حتى أرسل الله عز وجل رسوله الخاتم وأنزل كتابه أيضا الذي حفظه إلى قيام الساعة. فقال: ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. يعني وصلنا لهؤلاء قريش الخطاب لهم أنهم الله عز وجل وصل لهم في رسالاته بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وكانت هذه الرسالة خاتمة وهذا الكتاب مهيمن. فهذا من أوجه تفسير والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، وإن كان القول الأول هو الأرجح، وهو صلة الأرحام وصلة ما يجب على المؤمن صلته. ويخشون ربهم، فهم خشية الله ملازمة لهم ومورث لهم القيام بأمر الله عز وجل وطاعته. ويخافون سوء الحساب، أي يخافون ما يستقبلون من يوم القيامة، فيخافون من الحساب ومن يوم الجزاء، فيستعدون له كما أمر الله عز وجل بذلك. فقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فالمؤمن دائما يخاف ويخشى القدوم على ربه فيستعد لذلك، ويخافون سوء الحساب. ثم ذكر من صفاتهم: والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم. الصبر له منزلة عظيمة في الإسلام. والصبر 3 أنواع: صبر على طاعة الله، وصبر عن معصية الله، وصبر على أقدار الله المؤلمة. فهم يصبرون الصبر كله ويقومون به، وله المنزلة العظيمة التي أمر الله عز وجل بها في آيات كثيرة: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم. وابتغاء هنا يعني طلب وجه الله عز وجل، وعبر بالوجه لتعظيم الله عز وجل وتعظيم ما يريدون، فكأنهم يريدون بذلك رضا ربهم عز وجل، وأيضا يحصلون على بعد ذلك، بعد أن يمن الله عز وجل عليهم بدخول الجنة وبرؤيته وبرؤية وجهه الكريم، كما صح بذلك الحديث الصحيح الثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة، أيضا من صفات هؤلاء المؤمنين العالمين علما يقينيا بأن ما أنزل إلى النبي صلى الله عليه وسلم هو الحق، أنهم مقيمون للصلاة. وإقامة الصلاة هو الإتيان بها على الوجه الذي يريده الله عز وجل. وقد جاءت الآيات الكثيرة في شأن الصلاة، وامتدح الله عز وجل القائمين بها وكتب لهم الفلاح: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. ثم ذكر جملة من صفاتهم وقال في آخر هذه الصفات: والذين هم على صلواتهم يحافظون
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. فبدأ بالصلاة وختم بالصلاة من صفات المؤمنين، فالصلاة لها مقام عظيم عند الله عز وجل، وقد ذكرها الله عز وجل وذكر عظمها وقال وإن استعينوا بالصبر والصلاة، فقرنها بالصبر الذي ذكر في هذه الآية، والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة. فالقرآن يفسر بعضه بعضا. استعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين، يعني المنيبين لله عز وجل حاضر قلوبهم. فالصلاة لبها الخشوع، فليست الصلاة حركات تؤدى، يقوم ويقعد ويقرأ وكذا ثم يذهب من صلاته وهو لم يعقل منها شيئا، هذا لا تنفعه صلاته. وإن سقط بفعله هذا الفرض عنه، ولكنه لا تنفعه صلاته ولا يكتب له إلا ما عقل منها. ولذلك قال الله عز وجل في شأن الصلاة: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فالصلاة التي تنهى عن الفحشاء والمنكر هي الصلاة التي يؤديها الإنسان كاملة بخشوعها وبأركانها وواجباتها وبإكمال ما يجب أن يكمل فيها من الوضوء قبلها والذهاب إلى المسجد والصلاة مع جماعة المسلمين. أما الذي يصلي في بيته أو ينقرها نقرا أو يأتي إلى المسجد متكاسل متخاذل، فإن هذا من صفات المؤمنين، وإذا قاموا من صفات المنافقين، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. فينبغي يا إخواني أن ننتبه لهذا. إقامة الصلاة أمرها عظيم. فذكر الله عز وجل في هذه الآية الصبر والصلاة، والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة. هذا الصبر كما أسلفت الصبر على طاعة الله ومنه الصلاة، فيصبر على الذهاب والحرص عليها والتبكير إليها ومجاهدة النفس، فإن الشيطان حريص على الإنسان أن يخذله عن هذه الصلاة ويثقل الصلاة عليه، فيثقل عليه الصلاة. فإذا جاهد نفسه في شأنها فإن الله عز وجل يعينه. والله عز وجل قال: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. فيجتهد الإنسان على المجاهدة. أما إذا أطاع الشيطان ولم يجاهد نفسه وأخذ يضعف ويتخلف عن الصلوات، اليوم تفوته تكبيرة الإحرام وغدا ركعة وبعد غد ركعتان وهكذا، فإنه هذه الصلاة لا تكون نافعة له، وإن سقط عنه بها الفرض لكن لا تكون نافعة. فإقام الصلاة الذي يريد الله عز وجل في آيات القرآن هي الإقامة التامة الكاملة. ولذلك ينصرف الإنسان كما صح في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم من صلاته ولم يكتب له منها شيء كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، أو ينصرف من صلاته وقد كتبت له صلاته كلها. فإقامة الصلاة قائمة، يعني فضلها وأجرها وأثرها على العبد بقدر ما يكون بقدر ما يأتي بها على الوجه الذي يريده الله عز وجل. والله عز وجل ذكر الخشوع فيها، والخشوع هو الحضور القلب. وحضور القلب ليس معناه هو، يعني بعض الناس يتصور أن الخشوع هو البكاء، لا، هذا مظهر من مظاهر الخشوع. الخشوع هو أن يذل القلب لله عز وجل ويخضع ويحضر قلبه بين يدي الله عز وجل. وهذا لا يأتي من الإنسان في صلاته إلا بأمور مقومات تحصل للإنسان في الصلاة حتى يحصل له هذا الخشوع.
ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: امشوا عليكم السكينة، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فاقضوا. الذي يأتي يركض هل يخشع في صلاته؟ الذي يتخلف عن الصلاة كل يوم فايته ركعتين أو ثلاث هل هو خاشع في صلاته؟ الذي لا يبكر إلى الصلاة من حين ما يؤذن هل هو خاشع في صلاته؟ لا يحصل هذا أبدا. فإقامة الصلاة والخشوع في الصلاة إنما يكون بمقومات عظيمة، فيجب علينا يا إخواني أن ننتبه لهذا وأن نقيم الصلاة كما أراد الله عز وجل. والرسول صلى الله عليه وسلم قال: صلوا كما رأيتموني أصلي. فأمرنا وأمر الصحابة رضي الله عنهم، وأمر الصحابة أمر لنا. وقد وصف الصحابة الكرام والتابعون من بعدهم صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. فالذين ينقرون الصلاة ويخففونها في إما أئمة، وهذا أمر منكر، أو مأمومين أو منفردين، كل هذا منكر. فينبغي الصلاة أن يؤتى بها على الوجه الذي يريده الله عز وجل، على الصفة التي صلاها النبي صلى الله عليه وسلم، وأمرنا أن نصليها كما صلاها الرسول صلى الله عليه وسلم. ونقف على هذا لنكمل. وأقاموا الصلاة، والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد.